يعني بخير بخير لاباس يعني. السي حسن دابا تنهنيوك وتنشكروك على البريزونطاسيون اللي ديما هي يعني في المستوى. وبغينا يعني ك دي نوفو ديستريبيتور يعني تلقاو صعوبة مع الناس يعني في الفهم الاولي ديالهم يعني لافير وكذا. فبهذا الشرح اللي درتي اليوم يعني انف يعني شي حاجه زوينه تبارك الله. فتحدث لنا مسيو حسن على يعني لافير ككل ستادي لافير واش لو ديفلوبمون في ولا البدايات كيفاش؟ ديالها في يعني في بالنسبه للناس اللي يلاه بداو يعني. الو بالنسبه للناس اللي يلاه بداو، انا جو بونس كو لافير خصها تخاد بكل بساطه، يعني ما تكومبليكاش بزاف. لي زيتاب معروفين، لي زيتاب حنا ديما تنانسيستيو على لي زيتاب ديال الديفلوبمون دو لافير. خص الواحد يكون يبدا بالدرجه الاولى اللي هي لا كونسوماسيون دو برودوي. Donc tant qu'un produit n'est pas encore consommé, il y a peu de chances de devenir distributeur ou là de développer un réseau. Donc خص يكون بعدا يديفلوبي الواحد القناعه ديالو يعني بلو برودوي. باش نقولوا قسم على الفعاليه ديالو. اكزاكتومون فوالا، ديك الساعات كتولي مساله لا تناقش، فعاليه كاينه. يعني تيولي وحتى في اطار الحوار اللي غادي ياخذ مع ان بروسبي ولا ان نوفو كونتاكت ولا شي واحد اللي عاد غيبدا يعني يقدم له لاكتيفيتي، كاين واحد لو لونغاج اللي هو ماشي فيربال، كاين واحد لو لونغاج يمكن ايموسيونيل ولا سبيريتويال ولا هذا اللي كيدوز اوتوماتيكمون واللي تيحس به هذاك المستقبل. يعني تيمكن لك ما بين واحد كيهضر فوالا سي دي فيبراسيون اللي تيحس بهم هذاك كوم كوا راه هي كيك شوز صح اللي غتعطي لا موتيفاسيون ان يستعمل لو برودوي. هذا لو بروميير ايتاب، هي ليتاب لا بلوز امبورطونت. Tant qu'un produit n'est pas, tant qu'un bidon n'est pas encore ouvert, il n'y a pas de chance de développer une activité. Donc une fois le produit qui est حل, une fois un produit qui est consommé, ne serait-ce qu'un simple dentifrice, صافي اللبنه الاولى في هذا هي تحطات بدينا تيب فوالا. الوغ الحاجه كتجر الحاجه، دونك الواحد كيولي بشويه بشويه يشونج هذاك لي برودوي اللي كيستعملوهم في الكوتيديان ديالو في ان برودوي دو لا غام. دونك سي با بيردو. دونك تيدخل تياخذ ان برودوي افيك ان تاريف ريدوي تيستعملو. مهم يسو بو كيكون اون ديفيرونس مع لي برودوي اللي كاين في المارشي، مي il y a une qualité اللي غادي يوقف عليها واللي غتبين له بانه ايفيكتيفمون هذاك لو شامبوان اللي مثلا كيستعملو واخا غالي ولكن il dure plus de 4 mois مثلا ان اكزومبل. دونك هنا تيكون واحد يعني اون ريلاتيفيز، يعني لا كيسيون دو بري ما كتبقى نسبيه. داكور مع الصحه فوالا دونك تيبان بان ان برودوي ان بيدون دو بولب اللي يمكن كيتباع بان بري اللي هو سوا ديزون غالي، تيبان لي في ديالو تيتبان حتى لا ديوغ اللي غنستعملو. داكور دونك اون فوا غيبان لي في ديالو دونك الواحد تيولي يتقاسم هاد الاكسبيريونس ديالو مع اكبر عدد ممكن ديال الناس، واللي بغى راه تيجي، اللي ما بغاش حنا بالنسبه لنا اللي قال لا راه غير مازال ما فهمش. من بعد يقول هي سي فري من بعد غيقول ولكن الا فهم. يعني كاين الناس اللي كيرياجيو سور لو شون تيقول لك وي هادشي سا مانتيريس، وي شنو غندير فين غنسني شنو خصني ندير غدا طاف هادي صافي يا با دو بروبليم. مي كاين الناس اللي هما دون لور في ils sont lents à prendre une décision. C'est des gens اللي مثلا يدخل ان برودوي في سوبر مارشي ولا هذا تيبقى كومباري هذا ان برودوي غالي هذا ان برودوي غالي ولكن كبير، هذا رخيص ولكن صغير. ils ont du mal à prendre des décisions. صح كاين هذا النوع ديال الناس، هذا النوع ديال الناس خصو شويه ديال الوقت، خصو شويه ديال الاستئناس، خصو متابعه دوا غيميني، خصو يجدر هذيك الفكره ومره يجبدها مع دماغو وعاد يحطها وهذا. دونك بزاف الناس اللي قالوا لنا لا في الاول، واحد النهار يسو تروف بانه ابري 2 ans جي يو ان كا ديال شي واحد ابري 2 ans سي ان بروبريتير ديال واحد لاكول ديال لاكوافيور. هضرت معاه تقريبا الوقيته اللي بديت انا اون طونك انيماتور ادجوان، انا بارياجي بون لقى الاعذار هذه دازت واحد الوقيته صافي. المهم كنتلاقاو فو با شونجي المعامله اللي كانت قبل خصها تبقى من بعد، ان هذه سا فالوريز من بعد. ماشي شي واحد ما بغاش يدخل صافي كان هادي تنحيد النيميرو ديالو مابقاش نعيط له هذا، لا خص المسائل تبقى روح رياضيه.
هو من هذا الشيء كيقول لك ما يمكنش. هاد الناس عندهم هاد الثقه في النفس كامله، واخا ما بغيتش ندخل معاه ولا هادي ولا سوا ديزون ما فهمش بانه بغى يدخلني حيت غيتوشي عليا لي بونوس وهادي، كتحيد له ديك الفكره كوم كوا واخا بلا فوريفر اون بو ريستي دي زامي. سا رونفورس لاكسيون اللي بديتيها في الاول. دونك سي دي بوتي كيك شوز بحال هكا اللي كيخليو انه الوقت اللي كيحين انه الواحد يكون واجد انه يدي ويجيب في لافير ويفهم ويزيد يتعمق فيها ويعرف لي باز ديالها ويتقرب وتتقرب منه عاوتاني باش يكون عنده كاع الوسائل باش وي. واخا سي حسن دابا احنا يعني بهذا الروبورتاج اللي تنقوموا به يعني لعده اشخاص، وتنبغيو يعني نوصلوا لواحد النتيجه. المفاد ديالها هو يعني الناس يعني نوصلوا لهم فكره على ان يعني اللي دخل في الريزو يعني في اي ريزو كما بغى يكون نوعه، يعني المساله راه يعني عندها واحد القيمه يعني معنويه وماديه المساله يعني بغيتك تشرح لي يعني الناس اللي هما غادي يدخلوا جداد يعني كيفاش غادي يديماريو، يعني الديماراج كيخصو يكون عليه الديماراج. هاد النقطه هذه يعني تيبقاو يتسائلوا يعني Le démarrage en signant un agrément du distributeur. هذه الاولى. هذا le plus simple. يعني démarrage administratif, il faut d'abord remplir un agrément du distributeur. من بعد لاغريمون تيجي واحد يعني مسائل لوجستيه اللي يعني غالبا ما تتكون يعني دي بي او وي دي سي دي تفرقوا او دي ما عرفتش لي زاكسيون داكومبانيمون. دونك هادو سي دي زاكسيون اللي كيمكن لواحد مثلا يبارطاجي مي ما يشدش لواحد داكشي كله اون بلوك وتيلوحو، لا تيمكن له يدوزي اون فونكسيون دو لا سيتوياسيون. اون انفورماسيون اللي كتجي قبل وقتها يمكن اون انفورماسيون اللي ما كنعطيوش اهميه. بزاف ديال الحوايج حتى كنوقفوا عليهم عاد كنوليو نهتموا اننا نعرفوا عليهم. دونك لو با ا با تدرج مزيان باش ما كيبانش الواحد بانه داكشي صعيب وبانه راه سي كومبليكي خصها الوقت. وهذا كل فاز كتبدا بلي زوتي ديالها. واخا السي حسن دابا شحال من انسان يعني دخل معنا في الريزو يعني تيبغي ينظم يعني دي بي او في الدار ديالو مثلا كشكل من اشكال يعني ديفلوبمون ديال لافير. كيفاش يعني انسان يعني قاري او يعني بالطبع غادي يقوم بها بواحد الشكل اللي هو يعني لوجيستيكمون يعني عنده دي ماتيريو عنده دي انسان يعني عادي كيفاش يقوم بهذا البي او مثلا انسان يعني بسيط في الفهم ديالو ولا كيفاش يقوم به؟ لا بي او لا بلو سامبل. انا بالنسبه لي بي او خص الواحد ايفيتي انه يتعود انه يستعمل بزاف لي زوتي. انا لي ميور زوتي باش يديفلوبا اون بي او نعم سي ان بابيي سي ان كرايون او ان ستيلو. سي فاسيل تري فاسيل. الوغ اون بي او دي زوتي بحال هكا غالبا تيكونوا معنا كسوا كنا في التران ولا كنا في الطياره ولا كنا في جنب البحر ولا جالسين في ان كافي. ضروري ما غدير هكا غتلقى ورقه ميم لو غارسون يقول لك سلف لي ستيلو. سي ان اوتي ديال لاكتيفيتي لو بلو سامبل. il faut opter pour les choses les plus simples. يعني ما يعقدش الواحد لاكتيفيتي دونك يستعملها بلي زوتي دو بور. سي با اوبليغاتوار باش يكون عنده صال بحال هكا. سي با اوبليغاتوار باش يكون عنده ان بي سي بورتابل بلس هادي اللي ديال بورتابل يكون عنده داكشي باش هذا. ولكن خصو لا كومونيكاسيون تبقى تري سامبل بازيك. سي لا بلو سامبل و سا سي دوبليك فاسيلمون لانه الا شافوك الناس كتستعمل البيسي بورتابل يقول لك خصني نشري بيسي بورتابل عاد نبدا لاكتيفيتي. هذه النقطه جيستومون طحنا فيها في الريزوني ديال ياسين. يعني من تنجيبوا الناس اللي عنده القهوه فتيشوفوا داك يعني كومون سا مارش كيفاش ما يمكنش هو يقوم بدوك الحوايج. ولكن يعني ان سيغتان طون يعني من بعد واحد الوقت يعني عاد تيفهموا بان راه المساله يمكن تخاد بواحد الشكل اخر اللي هو بسيط. مي الفو فويغ هاد لافوا. يمكن مازال الواحد الا خدم بالبيسي وهذا خصو يثير الانتباه بانه راه لاكتيفيتي بوتر ماني افيك لو مينيموم. ميرسي.